رجعنا لكم بحلقة جديدة. اكيد اليوم احنا بمنتزه الشعلة، جايين نشوفكم التقشفات البلد. باعوا هاي بشرفكم نافورة، هاي نافورة بشرفكم. باعوا هاي نافورة، يعني نافورة لو صحراء شباب، بس قولوا لي التقشفات بالبلد فوقاها انه بيعطوا راتب. اليوم راح نشوفكم هاي التقشفات والزبايل. باعوا الزبايل، باعوا الشجرات ميتات، يعني باعوا ذيك شايلين لزقة مالتها. يعني شباب، يعني هاي بشرفكم حكي، لان هذا الفيديو دارت اوصل معلومة للبلد. هناك الكثير من الالعاب المتكسرة والحامليها والناسيها. باعوا هاي جديدة عود. باعوا الزنجر اللي جوا، باعوها شلون مزنجرة شباب. باعوها يعني الواحد هسه من يمشي عليها يمكن يعني. باعوا هاي شلون مكسرة. الله عليكم، باعوا القلابات مجرد هيك. باعوا الشجرة ذيك ميتة، الشجرات كلها ميتة، يعني الله عليكم باعوا القلابات. باعوا هاي الشجرة، يعني بشوفكم هذا حكي. باعوا القلابات مجرد هيك حاطين استعمال واحد وشاردين. يعني شباب هاي بشرفكم حكي، هذا الإهمال خرب بلدنا العزيز. اليوم باعوا هاي شباب، باعوا هاي جديدة، هاي ما صار لي 3 أيام من جابوها ويسووها. باعوا هاي باعوا هاي، يعني واحد بيش يستفاد منها، بس قولوا لي شباب. والله خربوا البيت، يعني باعوا ألعاب الأطفال، ألعاب أطفال. عندنا سيارة أطفال، 5 سيارة أطفال شباب. باعوا شلون مكسر، يعني هذا شرفكم حكي كلش مكسر.